في المباراة الافتتاحية بتاعت كأس العالم كانت بين المنتخب القطري ومنتخب الإكوادور. سمعنا المعلق التونسي اللي هو عصام الشوالي بيوجه رسالة للأوروبيين لما قال اسألوا شارلمان عن ساعة هارون الرشيد. احنا العرب، احنا مهد الديانات ورسالات السماء، احنا العرب التاريخ والمستقبل، احنا الثقافة والحضارة، احنا بيت الشعر والقصر، احنا ممن تعلمتم منهم واحنا من علمكم. واسألوا شارلمان عن ساعة هارون الرشيد. احنا لا ندعي اننا الافضل ولكن نرفض ان نكون اقل. احترم لتحترم. ايه بقى قصة الساعة دي؟ اولا كده عشان اللي ما يعرفش، هارون الرشيد كان خليفة للمسلمين، وشارلمان كان ملك الروم او امبراطور الروم يعني. فهارون الرشيد بعت هدية لامبراطور الروم، وكانت عبارة عن ساعة مائية مصنوعة من النحاس ارتفاعها 4 متر. وكانت الساعة بتشتغل بقوة المية، وبمرور كام ساعة بيقع عدد من القارات. يعني مثلا الساعة 4 يقع 4 كور. فاهمين الفكرة؟ ولما الساعة وصلت لشارلمان كانوا متعجبين منها جدا، هو والخدم بتوعه يعني. بس رغم إعجابهم الشديد بالساعة لكن هم كانوا خايفين منها جدا، لحد ما طلع الرهبان للملك وقال له الساعة جواها شيطان هو اللي بيحركها ويشغلها. وبعتها الخليفة هارون الرشيد عشان يقضي عليهم وياخد الملك بتاعهم. ومسكوا الساعة بالفاس وهتك تكسير عشان يطلعوا الشيطان من جواها. وطبعا بعد ما كسروها ملوش أي حاجة من الهبل وراحوا قالوا للملك إن الشيطان بتاعهم هرب. وده دليل قوي على الفرق اللي كان بين المسلمين ساعتها والأوروبيين أو أي دول تانية يعني. فطبعا شارلمان زعل، خصوصا لما عرف إن الرهبان كان بيقول أي هبل يعني، ولا شيطان ولا أي حاجة من الكلام ده. فزعل شارلمان جدا على الساعة وجاب خبراء عشان يصلحوا الساعة تاني، لكن كل محاولتهم فشلت إن هما يرجعوها للأول. لكن في مستشار هناك عرض على شارلمان إن هو يبعت الساعة أو يبعت خطاب لهارون الرشيد عشان يبعتله بعثة عربية تصلح له الساعة دي. لكن رد عليه شارلمان وقال له أنا مكسوف جدا من اللي حصل، وخايف إن يكون عار على فرنسا كلها.